ثلاثة أهداف مستحيل ينساهم أي عاشق للترجي الرياضي التونسي. في المركز الثالث هدف أليسون أبول ضد الوداد في نهائي 2011 واللي أهدى به الترجي اللقب الثاني. يليق للترجي يليق، والكرة ترجع تكون مليح، دور القربي، القربي لأبول، أبول يصل، هاريسون، هاريسون يصدد. في المركز الثاني هدف يوسف البليلي في نهائي دوري ابطال افريقيا 2019 ضد الوداد البيضاوي. احلى بونتو، احلى بونتو، اهم بونتو انه يصير ما يغلطش. عندك عودها له يا كوم، كوم لبقير، وبقير بن محمد يمشي حمى الايرلندي، يدخل القلب التونسي، حاط الكره حلوه، اضرب كره اليه، الهدف الاول، الهدف الاول. اما في المركز الاول هدف انيس البدري ضد الاهلي المصري نهائي 2018 في رادس، والبقية عند عصام الشوالي واعطيه البدري. والضغط وفك كورة، امشي امشي زيد، خرج له واحد doublement، امشي بالكورة، اعطيه بدري، اعطيه بدري، اعطيه بدري، اضرب يا بدري.